تحية طيبة من جديد في حلقة جديدة ودائما منظر جديد. كيف ما كتشوفوا دائما ألوان السماء البنفسجي والأزرق وشيء من الأبيض بالفرشاة العريضة. دائما كنحاول ما أمكن نعمم اللون وندمج دائما كالعادة أحبابي بسهولة وبدون إشكالية وبدون تعقيدات أحبابي، دائما وأنت ترسم الأريحية والسهولة والبساطة. ثم اللون الأصفر من الوسط كيف ما كتشوفوا كنعزل اللون الأزرق بوحدو ثم اللون الأصفر وأدمجه باللون البرتقالي كيكون وسط ما بين اللون الأصفر والأزرق. لاحظوا ثم أدمج. كيف ما كتلاحظوا الإدماج كنحاول ما أمكن نعطي اللون هنا واحد صورة متدرجة ما بين البرتقالي والأصفر والأزرق، وكذلك كنختم لتحت دائما على مستوى خط الأفق باللون البرتقالي، إلا أنني هاد الدرجة ديال اللون البرتقالي كنضيف فيها اللون الأحمر، ودائما كنوضع الألوان ثم أدمج بسهولة. وتهيئة اللون هنا لأجل أنني نعطي واحد الصورة نمطية للأشكال وألوان السماء. كيف ما كتلاحظوا هنا كنحاول ما أمكن نضيف اللون الأزرق والبنفسجي، غادي تكون شيء من الظل على مستوى الفوق في السماء. كنوضع اللون ثم أدمج بالفرشاة الأخرى. كيف ما كتلاحظوا طريقة الإدماج سهلة وبسيطة. كندعم اللون الأصفر من جديد في الوسط باش يعطيني واحد الصفرة توحي بالغروب. هنا لاحظوا اللون مدعم، اللون الأصفر كنحاول نوضعه فوق البرتقالي والوسط باش يعطيني واحد التدرج ويبان اللون الأصفر كما تلاحظون بفرشاة مدورة وصغيرة. لاحظوا المستوى اللي كنحط فيه اللون الأصفر ثم أدرج اللون، أي أفتح اللون الأصفر بزيادة اللون الأبيض، وكنعطي الإضاءة هنا في شكل سطور أفقية، ولكن سطور بالشكل ديال الإدماج. كنحاول ما أمكن نحط السطور ثم أدمج اللون الأبيض مع الأصفر لكي يظهر هناك نوع من التدرج. ثم أضع لون ظل المياه بدمج اللون الأزرق والأسود كما تلاحظون بالفرشاة العريضة. لاحظوا وراني محاول ما أمكن لين الصباغة شيئا ما باش تعطيني هذا النوع ديال الضربات. ثم اللون الأخضر والأصفر والأزرق والأسود كنوضعو هنا كيعطيني واحد النوع ديال انعكاس ديال ألوان السماء على الأمواج اللي غادي نرسمها من بعد. واللون الأسود مع اللون الأزرق، إلا أنني قويت اللون الأسود كما تلاحظون كيعطيني ظل في زوايا من يعني الشاطئ أو المياه هنا. ثم خليط من اللون الأحمر والأصفر والأسود اللي غادي نرسم فيه هنا ألوان السحب. كيف ما كتلاحظوا دائما بنفس التركيبة ديال ألوان السماء، إلا أنني أقوي اللون هنا بزيادة لاتانت أو المركز اللوني الأزرق والبنفسجي، ثم أدرج باللون الأبيض. لاحظوا كيفاش كيتدمج اللون الأبيض مع اللون الأزرق والبنفسجي في ألوان السحب كما تلاحظون بنفس الفرشاة اللي رسمت بها بقية الألوان اللي في السماء. لاحظوا كيفاش كيتدمج الألوان ثم كيبان لي واحد التدرج في السحابة. كيف ما كتلاحظوا يعني اللون الأزرق غادي كيتدرج مع اللون الأبيض. ثم أسترسل في رسم السحب بطريقة أفقية مموجة. دائما ألعب بالفرشاة وأبعثر اللون ولكن في زوايا منظمة ومقننة. كنفتح اللون بزيادة اللون الأبيض وزيادة اللون البنفسجي على مستوى وسط السماء. كيف ما كتلاحظوا دائما كنضيف سحب من هنا وهناك، ولكن أغير اللون من حين لآخر، ما كنخدمش بنفس اللون. كيف ما كتلاحظوا البنفسجي الآن ضفته، كنحاول ما أمكن نخدم باللون ثم أضيف اللون الآخر، وهكذا كيعطيني واحد تنوع لوني على مستوى السحب في السماء جميل جدا. ثم
كنزيد نفتح اللون البنفسجي باضافه الابيض، وكنعطيه من الجوانب ديال السحب كيف ما كتلاحظوا. لاحظوا احبابي دائما كنحاول نحيط لون السحب باللون الابيض اللي يعطيني اضاءه جميله كيف ما كتلاحظوا. لاحظوا احبابي بسلاسه وسهوله كنضيف دائما اللون الابيض ليعطيني اضاءه وادمجه كذلك. لاحظوا دائما بنفس الفرشاة احبابي، وكنعاود نكرر اللون. كنعتذر على هاد الاصوات اللي صادره من العماره احبابي. كما اقول دائما وسائلي بسيطه احبابي، كندير مجهود باش نهيئ لكم مثل هذه الحلقات الجميله، مجهود جبار من ناحيه المونتاج ومن ناحيه التركيبه والتصوير احبابي، لانني كل هذا الشيء كنقوم به بنفسي. هنا الالوان السحب من جديد او اضاءه السحب باللون الابيض، ثم اضيف اللون البنفسجي على مستوى السماء. ابدا في تشكيله امواج في على مستوى خط الافق مباشره باللون الاصفر والاسود والازرق وشيء من الاخضر اللي كيعطيني التركيبه. وبشكل من الخطوط الافقيه كنحاول ما امكن نصنع شيء من الامواج صغيره وبعيده كيف ما كتلاحظوا بالفرشاة المسننه، ثم اؤطر. لاحظوا التأطير من جديد كيجي هنا بالفرشاة والصباغه. كنحاول ما امكن نرسم بشكل موجه بطريقه سهله احبابي. لاحظوا طريقه جميله وسهله وبسيطه اللي من بعد غادي نبني عليها ما تبقى من الوان. كنبدا في لون الموجه الاولى. لاحظوا اللون هو خليط من الاصفر والاسود والاخضر والازرق، ثم اضيف اللون المذهب الاصفر اللي غيعطيني كذلك واحد الادماج لوني جميل هنا. الى لاحظتوا اللون دائما كيعطي انعكاس ديال الوان السماء على الموجه مباشره. وكنحاول دائما ندمج الالوان كما تلاحظون، الوان بسيطه ومشكله ولكنها تعطي فعاليه على مستوى الموج. لاحظوا وكندمج اللون بالفرشاة الاخرى باضافه شيء من الصباغه لينه كما تلاحظون، ثم ادعم اللون على مستوى تحت الموجه واضيف اللون الاصفر على التركيبه، ثم ابدا في تشكيل الامواج البعيده. لاحظوا باللون الازرق اللي رسمت به الوان السحب وبفرشاة رقيقه ومسننه. لاحظوا الطريقه اللي كنوضع بها اللون ديالي والتشكيلات. كنحاول ما امكن دائما بشكل مبعثر وجميل مقنن كما تلاحظون. فرشاة المروحه اللي كنحدد بها المعالم ديال الموجه البعيده كما تلاحظون بنفس اللون احبابي. كنوضع الموجه وكنحط لون عمق الموجه باللون الازرق اللي كيعطيني انعكاس ديال الوان السحب، ثم اندماج مع الوان البحر. لاحظوا تحديدات ديال يعني انعكاس الموجه بنفس اللون اللي وضعت في الموجه كما تلاحظون، وبالفرشاة المسننه في شكل من خطوط مموجه كما تلاحظون، ثم ارسم الموجه الاخرى بنفس اللون وبنفس الفرشاة. كنحاول ما امكن نخفف الصباغه هنا لكي يدمج اللون الازرق مع اللون التحت اللي هو خليط كما قلت من الاصفار والازرق والاسود. اللون الابيض غيعطيني شكل من الاضاءه هنا في انعكاس الامواج. لاحظوا دائما كنحاول ما امكن ندعم هذه المنطقه ديال الموج بتركيبه من الالوان اللي لا بد منها لكي تتضح الرؤيه هنا على مستوى الامواج. لاحظوا دائما الاضافه ديال اللون الابيض كتعطي واحد يعني بعد ثلاثي في الموجه، ثم بفرشاة اخرى
بنفس الطريقة، يعني فرشاة مسننة، وتخول لي أو تمكنني مثل هذه الضربات كما تلاحظون، وبنفس اللون الأبيض. ثم اللون البنفسجي اللي كيعطيني تنوع لوني هنا شكل كبير. لاحظوا خطوط مموجة. ثم اللون الأصفر والأبيض في رسم الأمواج البعيدة وانعكاس ألوان السماء على المياه ديال البحر. وبفرشاة رقيقة كنحاول ما أمكن ندير خطوط يعني أفقية، يعني ليست دقيقة ولكن بشكل مموج كما تلاحظون، اللي غتوحي لي وتعطيني شكل ديال أمواج بعيدة كما تلاحظون، بضربات خفيفة ورقيقة. كنمشي دائما مع تيار الموجة باش يعطيني واحد الانسجام ديال ألوان الموج. هنا لاحظوا الإضاءة ديال الموج من الفوق، دائما بنفس الفرشاة كندير خطوط كتبين لي يعني الإضاءة من فوق الموجة. لاحظوا كنسترسل دائما في الموج وبخفة كنوضع يعني الفرشاة ديالي، ثم أدرج اللون هنا على مستوى تحت الموج اللي يعطيني إضاءة ديال ألوان السماء على الموجة كما تلاحظون. ودائما كندعم الأمواج أو الخطوط اللي غتعطيني الأمواج بخطوط رقيقة. لاحظوا كيف ما كتشوفوا أحبابي، وبنفس اللون، يعني اللون الأصفر مع خليط من الأبيض كنوضعوه هنا وهناك باش ندعم لون الإضاءة على مستوى الموج كما تلاحظون. وغادي ندرج اللون شيئا فشيئا، يعني أدرجه نحو اللون الأبيض ليعطيني شكل من الإضاءة دقيق ويعطيني انعكاس ديال ألوان السحب على الموجة كما تلاحظون بشكل خفيف ودقيق. دائما أحدد المعالم ديال الضربات في شكل من خطوط رقيقة ودقيقة تعطيني بالتحديد وبالضبط الشكل ديال الأمواج كما تلاحظون أحبابي، دائما بنفس الطريقة، لأنني أغير اللون نحو الأزرق هنا وبنفس الفرشاة. ولاحظوا اللمسات يعني خفيفة، كنحاول ما أمكن بلمسات خفيفة كنوضع ألوان الموج أو يعني أشكال الأمواج. لاحظوا هنا الشكل ديال الموج باللون الأزرق. كل هاد التحديدات أحبابي بنفس الفرشاة، ولكن كنحاول نغير اللون من حين إلى آخر. هنا درجت اللون، يعني اللون الأزرق أعطيته إضافة للأبيض، ثم سأختم بفرشاة المروحة وباللون الأبيض لتعطيني نوع من الشظايا أو التطاير ديال المياه هنا، وبضربات كما تلاحظون خفيفة جدا. كنحاول ما أمكن نوضع رؤوس أقلام فرشاة المروحة اللي كتحدد لي المعالم ديال الموجة وتطاير الأمواج كما تلاحظون. تقنيات سهلة أحبابي كما تلاحظون، يعني ما تعقدوش نفوسكم في مثل هاد الضربات. كتبحثوا على تقنية أين هي. لاحظوا التقنية سهلة جدا، كتبغي شوية يعني شوية تركيز والتكرار. دائما مثل هاد التقنيات كتبغي تكرار أحبابي، وكنقول لأحبابي دائما في كاع الفيديوهات ديالي التكرار راه كيعطي نوع من يعني إقرار بالتقنية وفهم التقنية واستيعابها كما تلاحظون. هنا اللون الأزرق والأخضر، شيء من الأسود والأصفر اللي كيعطيني كذلك بدوره تدرج لوني. هنا فرشاة المروحة الصغيرة بنفس اللون اللي وضعته تحت الموج كنقلب على ألوان يعني الظل، ابحثوا عنها بهذا اللون. لاحظوا وكتعطيني تدرج لوني جميل أحبابي. حاولوا ما أمكن تخدموا بالألوان وبالتنوع اللوني دائما، يعني ما تمشيوش في نطاق واحد باللون. هنا غمقت اللون، يعني ضفت لهذه التركيبة ديال اللون الأسود ليعطيني عمق كبير كما ستلاحظون، ويعطيني الفرق في نوع لون عمق الأمواج. كنقلب دائما على لون الظل اللي غادي يعطيني واحد الانعكاس جميل ويبين لي ألوان الضوء كذلك. وكنوع الفرشاة
من حين إلى آخر، وكتبقى لي الحرية في اختيار الفرشاة في مثل هذه الضربات. دائما أحبابي لاحظوا أين أضع اللون وكيف يظهر اللون، يعطيني التحديد البعدي، يعني البعد الثلاثي لشكل الموج. أبدأ في رسم الصخور باختيار اللون الأسود وشيء من الأزرق والأخضر، لأن التركيبة ديال اللون هنا في اللوحة يعني فيها هذه الألوان، الأسود والأخضر والأزرق وشيء شيء من الأحمر كذلك. لاحظوا دائما كنحط شكل من الصخور، ثم أدعم لون الظل في الأمواج بالفرشاة المسننة. دائما كنحاول دائما نفيني، يعني تبقى التحديدات عندي غير مكتملة، ونشوف الجوانب اللي ما فيهاش الظلمة والإضاءة، وكندير نظرة عامة حول اللوحة باش نحاول ما أمكن نفيني اللوحة ديالي، ونكمل التحديدات الأخيرة اللي غتعطيني الجمال وتعطيني الاكتمال في اللوحة ديالي. لاحظوا بضربات خفيفة أحبابي كما تلاحظون، ثم أدعم ألوان الأمواج باللون الأزرق والبنفسجي ثم الأبيض. لاحظوا بخطوط أحيانا رقيقة أحيانا غليظة. دائما كنحاول ما أمكن نتبع الضربات ديالي بدقة وبسهولة أحبابي. لاحظوا دائما كندعم ألوان الموج هنا وهناك. هذا التنوع اللوني أحبابي كيعطيني واحد الإضافة للوحة وجمال كبير اللي غيأكد لي تقنيتي ويأكد لي براعتي وإبداعي في لوحتي. الإضاءة هنا أحبابي كما تلاحظون، الإضاءة الأخيرة أحبابي باللون البرتقالي والأحمر والأبيض والأصفر. لاحظوا دائما كنحاول نحدد المعالم ديال الإضاءة في الصخور وفي انعكاس الصخور على المياه. كندعم هذا اللون اللي هو شكل برتقالي وأحمر وأصفر بالفرشاة المسننة اللي كتعطيني هذه الإضاءة بضربات خفيفة أحبابي. لاحظوا الضربات الجميلة الخفيفة، الصخور والأحجار. لاحظوا أحبابي، وكنعتذر دائما على الوقت الضيق اللي عندي كنستغلو. لاحظوا أحبابي ضربات جميلة ودقيقة. كنتمنى من الله تكون التقنيات عجباتكم واستفدتوا. كنضرب لكم موعد في حلقات مقبلة إن شاء الله. دائما ما تنسوش الدعم والبارطاج والمشاهدة أحبابي، وإلى حلقة مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.